بعد عني يا زلمة، زل زل بوشنكي، خلصني بقى. اهلك علموك لحتى تضلك على التليفون؟ يا زلمة روح اشتغل، روح اتعلم، اعمل لك شي course بيفيد. حرام. عم جورج، عم جورج، شو بك؟ شو صاير معك؟ والله يا عمي شو بدي اخبرك، بنتنا مقدمة صارت 100 مطرح، ما في لا وظيفة ولا في شيء، على طول بيقولوا لها بدها خبرة خبرة خبرة. خلص عندي. اوف يا الله كثير هيك، $500، $600. شو صاير معك؟ شو في؟ شو في؟ حابة اعمل digital marketing. طيب. بس الامكانية شوي يعني ما عندي انا وجمعية انيرا، خلص وحياتك عندي. انا بدي اتمنى منك توقف هيدي المهزلة، وهذا ال course حيفيدك كثير وان شاء الله حتتوظف. عم بنتك اذا الله راد هذا ال course اللي رح تعمله كثير رح يفيدها. انت course ال digital marketing وكذا course مع انيرا، اذا الله راد دغري دغري حتتحسن حياتك. وانت بتحبي الزراعة كمان، بقلب هيدا ال course في شيء خاصة للعلوم الزراعية. so اليوم اذا كنتوا من بيروت او جبل لبنان او بالجنوب، او كمان على فكرة اذا كنتوا لبناني او سوري او فلسطيني، فيكم تقدموا لتستفيدوا من هيدي الكورسز اللي بتقوي لكم مهاراتكم لحتى تكونوا جاهزين لتتوظفوا او تسافروا. شو ناطرين؟ فوتوا تسجلوا، الله يوفقكم. انا همي تمكين الشباب. ما تنسوا تضلكم تتابعوني وتعملوا فقسه لل follow.